السلام عليكم ورحمة الله. بعد الصلاة والسلام على رسول الله، أهلا وسهلا، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناة وصفات أمي الغالية. نتمنى دائما تكونوا بخير وانتم تشاهدوا فيديو اليوم إن شاء الله راح نشارك معكم غريبية النشا الأكثر من رائعة، تذوب في الفم، سهلة جدا في التحضير وما تاخذش الوقت، في نصف ساعة فقط راح نوجدوها ونحضروها بمكونات اقتصادية جدا وتخرج لنا كمية لا بأس بها. ما نطولش عليكم وعلى بركة الله نبداو في المقادير وطريقة التحضير. إذن بالنسبة للمقادير نحتاج حبة بيض، 150 غرام لا مارغرين طرية بحرارة المطبخ، كاس سكر ناعم، كاس من الفارينة أو الطحين، نصف كاس زيت، نحتاج 3 كيسان ونصف كاس من النشا لا مايزينا، ونحتاج كيس خميرة الحلوى الوزن 10 غرام، وملعقة صغيرة فانيليا، وملعقة كبيرة قهوة كحلة. وقياس الكاس المستعمل دائما قياس 220 مليلتر. نبداو في طريقة التحضير. نجيب الوعاء نتاعي راح نحطو فيه لا مارغرين وحبة بيض والزيت ونخلطو. في هذه الوصفة كما قلت لكم وصفة بسيطة جدا وسهلة جدا في التحضير وما تاخذش من الوقت، ما نحتاجوش الى خلاط كهربائي، راح نخلطو بهذه الطريقة. اذا راح نزيد كاس سكر ناعم ونكمل نخلط هكذا كما راكم تشوفوا. هنا راح نزيد ملعقة كبيرة قهوة كحلة، راح تعطي لنا ذوق رائع جدا للغريبية نتاعنا. راح نزيد كيس خميرة الحلوى الوزن 10 غرام، ونزيد ملعقة صغيرة فانيليا، ونزيد كاس من الفارينة أو الطحين، ونكمل نزيد 3 كيسان ونصف كاس من النشا، ونبدأ نجمع العجينة تاعنا حتى نتحصلوا على عجينة متماسكة. اذا هاي ليكم العجينه نتاعنا من بعد ما جمعتها وتحصلت على عجينه متماسكه. كملاحظه مهمه جدا، العجينه تاعنا لازم تكون شويه ناشفه ماشي بزاف، باش ما تذوبلناش في الفرن وتتشقق وتبقى محافظه على الشكل تاعها والحجم تاعها وتجي ما شاء الله. هنا راح نبين لكم قوام العجينه كما عودتكم دائما. اذا هنايا العجينه تاعي قسمتها الى 32 كويره، وزن الكويره 30 غرام. واذا ما عندكمش الميزان، العجينه تاعكم كامل قسموها الى 32 كويره، وبهذه الطريقه راح تحصلوا على كويرات بوزن واحد. اذا في هذه اللحظات الفرن تاعي راه سخون، سخنته مسبقا، راح نطيبها في 180 درجه ومده طهي 15 دقيقه. راح نخليها حتى تحمر من التحت ونتاكدوا باللي طابت ونحيها. ناخذ الصينيه تاعي نحطها في الفرن نطيبوها ونشوفوها في صحن تقديم فيما بعد ان شاء الله. وفي الاخير هذا هو الشكل النهائي كما راكم تشوفوا. جات ما شاء الله، جات مشقه وتجي بزاف بنينه خفيفه تذوب في الفم. تحصلنا على 32 حبه، وكما نقول لكم دائما اذا حبيتوا كميه اكثر من هذه ضعفوا المقادير. حضرناها بمكونات جد بسيطه ومقادير جد مضبوطه، وطريقه التحضير سهله وبسيطه وسريعه، حضرناها في وقت قصير جدا. نتمنى ان شاء الله الوصفه تاع نهار اليوم تنال اعجابكم وتجربوها وتحبوها. اكيد اذا عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايكات وبارطاجيو مع لي زامي تاعكم للاستفاده، واللي مازال ما اشتركش في قناتنا ندعوكم للاشتراك وضغطوا على الجرس حتى يوصلكم ان شاء الله كل جديد من وصفاتي الاقتصاديه والسهله والسريعه. مشتركاتي العزيزات، متتبعاتي الوفيات، الله يحفظكم ويفرحكم، واذكروا الله كثيرا وصلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. نتهلاو في روحتكم، في أمان الله.